السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة أنا جاية أقدم لكم مشروب جميل جدا جدا وفيه فوائد جميلة. هو مشروب الزعتر. الناس هتستغرب، هو الزعتر بيتشرب؟ أيوة بيتشرب وبيعالج حاجات كتير هقول لكم عليها دلوقتي. الزعتر بيعالج الضغط العالي والضغط الواطي، يعني بيخلي الضغط العالي والواطي يبقوا مظبوطين، يعني الضغط بيبقى مظبوط. وكمان حلو للقلب وللشرايين. والحاجة الأخيرة بقى اللي أنا استفدت منه أوي أوي، الكحة. جميل جدا للكحة. آه فوائده حلوة للشعب الهوائية، بيوسع الشعب الهوائية. في أدوية كانت تتاخد موسع للشعب الهوائية. ده أحسن من الأدوية وحاجة طبيعية، فوائدها جميلة. جربوها على ضمانتي وهتعجبكم. أنا هعمله معاكم قدامكم دلوقتي. انا هاخد معلقه من الزعتر، هحطها في الكوبايه وهرجع لكم. زي ما انتم ما شايفين كده، انا خدت معلقه من الزعتر حطيتها في الكوبايه كده. هجيب الميه المغليه كده، هحط الميه المغليه عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. هتسيبوها كده شويه. طلع المعلقه. هتسيبوه كده شويه. بصوا بدأ لون الميه يتغير اهو للون الاصفر. هتسيبوه كمان شويه لحد اللون ما يتقل شويه، وبعد كده تيجوا مصفيينه. انا هوريكم هعمل فيه ايه دلوقتي. هسيبه دقيقتين كمان وارجع لكم. كده انا صفيته اهو. هخليه بالعسل النحل، معلقه عسل نحل عشان تستفادي بيه اكتر. خد معلقه عسل اهي، معلقه العسل. بسم الله الرحمن الرحيم. كده تقلب كويس اهوت، واشربوه بالهنا والشفا وعلى ضمانتي. الشفا من عند ربنا باذن الله، ربنا يشفي كل مريض يا رب. ودي تجربتي اللي انا قلت اعملها معاكم. انا جربته وقلت اقول لكم على التجربه بتاعتي. يا رب يكون نال إعجابكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.